بسم الله بسم الله بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ودود يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما تريد. اللهم إني أسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملا أركان عرشك أغثنا يا مغث أغثنا يا مغث أغثنا يا مغث. اعتصمت بالله ودفعت الشر بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم يا قاضي الحوائج اللهم يا قاضي الحوائج اللهم يا قاضي الحوائج اللهم اقض كل حاجة اللهم اقض كل حاجة لكل محتاج اللهم اقض كل حاجة لكل محتاج اللهم اقض كل حاجة لكل محتاج يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بعزتك بقدرتك بلا إله إلا أنت سبحانك ربي وكفى. لا إله إلا أنت سبحانك ربي وكفى. اللهم يا فالق الحب والنوى اعط لعبدك ما نوى. اللهم يا فالق الحب والنوى اعط لعبدك ما نوى. اللهم يا فالق الحب والنوى اعط لعبدك ما نوى. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم المودة والرحمة وجعل بينكم المودة والرحمة. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم المودة والرحمة وجعل بينكم المودة والرحمة وجعل بينكم المودة والرحمة. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارحم عبادك اللهم ارحم عبادك اللهم ارحم عبادك واقض لهم حوائجهم واقض لهم حوائجهم واقض لهم حوائجهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. اللهم اقض كل حاجة لكل محتاج يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم لا تردنا خائبين اللهم لا تردنا خائبين اللهم لا تردنا خائبين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بعزتك بقدرتك بلا إله إلا أنت سبحانك ربي وكفى. لا إله إلا أنت سبحانك ربي وكفى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. نور على نور نور على نور نور على نور نور على نور نور على نور. يهدي الله لنوره من يشاء يهدي الله لنوره من يشاء يهدي الله لنوره من يشاء. وزيناها للناظرين وزيناها للناظرين وزيناها للناظرين وزيناها للناظرين وزيناها للناظرين وزيناها للناظرين وزيناها للناظرين. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون ولكم فيها جمال
جمال حين تريحون وحين تسرحون ولكم فيها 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 جمال حين تريحون وحين تسرحون. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. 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 فقير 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 فقير. قلت يا رب وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لعلهم يرشدون. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين باسمك الأعظم اللهم كل من سمع هذا الكلام فاقض له حوائجه فاقض له حوائجه فاقض له حوائجه يا أرحم الراحمين يا رب العالمين بنور وجهك بعزتك بقدرتك باسمك الأعظم. اللهم كل من سمع هذا الكلام مني فاقض له حوائجه فاقض له حوائجه. يا رب لا تردنا خائبين يا رب لا تردنا خائبين يا رب لا تردنا خائبين يا رب لا تردنا خائبين. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ما اتصلت عين بنظر وما سمعت أذن بخبر وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إخواني أخواتي هذه الرقية خاصة بإذن الله سبحانه وتعالى للزواج ولقضاء الحوائج. الناس اللي عندهم عكوسات في الزواج واللي عندهم العكوسات في الحياة يسمعوا لهذه الرقية هذه المدة ديال 7 أيام بكتمان الصوت في الأذنين بإذن الله سبحانه وتعالى ويعملوها في الماء ويغسلوا بها إن شاء الله ويشربوا بها إن شاء الله وبإذن السميع العليم تقضى الحوائج باسم الله العظم تقضى الحوائج. وما تنسوش تدعوا معنا وتشاركوا في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.